السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم القرع العسل المسكر. دلوقتي انا حطيت معلقتين سمنة بلدي وهحط عليهم معلقتين بسم الله الرحمن الرحيم دقيق. هعمل البشاميل اللي هو بتاع قرع العسل المسكر. هحمره شوية معاكم، هنبقى واحدة واحدة ان شاء الله مع بعض، علشان ايه كلنا بنتعلم من بعضينا. بسم الله. بس علشان يضيع منه ريحة الدقيق لازم ايه اقلبه شوية. بسم الله. احنا جايبين كيلو لبن معانا اهو، شايفين يا حبايبي؟ بصوا يا حبايبي، هو كده ايه حمرت الدقيق شويه. هحط اللبن بسم الله الرحمن الرحيم. بنحط بس مقدار الكيلو علشان احنا مش هنعوز كتير، يا دوبك على قد الصينيه. بصوا يا حبايبي، انا معايا ايه كوبايه سكر اهي. طبعا ايه مش هحطها كلها عامه، هحط ايه علشان تسيح مع اللبن والبشاميل، لان انا بخاف من الحاجه لا تيجي مسكره زياده عن اللازم، وانا من النوع اللي ما بحبش الايه المسكر. بسم الله. شايفين احنا كده كده هندوق ونشوف لو سكر محتاج تاني هنعمل. ازيكم الاول عاملين ايه؟ طبعا ايوه. هو كده كده القرع العسل لما عملناه حطينا فيه سكر. حطينا، لا احنا جايبين قرعه عسل كبيره، حطيت برضو مج واحد سكر علشان امسك ايدي وانا بقى ايه بحط السكر، ابقى انا عارفه ان انا حاطه من قبل كده. وسبناه على النار، على نار هاديه لحد ما استوى على الاخر. وبعدين بقى انتوا ايه بتحطوا مج السكر اول ما بتخرطوه وبتبيتيه تاني يوم. لو مش مستعجلين بتحطوه على عين البوتاجاز وتوطي عليه لحد ما يصفى خالص ويستوي، وتقوموا ايه شارب ميته، ما بتحطلوش ميه وهو بيتسلق. اديني على الكوبايه اللي فيها الميه بتاعت قرع العسل. بصوا يا حبايب قلبي، انا هحط بقيه المج السكر اهو. هو الصراحه طعمه حلو من غير الحبه الزياده، بس طبعا بس عشان القرع دقناه ما كانش مش مسكر قوي. بس هو كده طعمه حلو. فما تحطي شويه شويه بتظبطي ايدك، بتظبطي الدنيا بقى بتدوقي. وده حبه من قرع العسل، حبه ميه كانوا فيه. ماشي يا حبايبي اهو. انا طبعا حطيت ايه حبه الميه اللي فايضين من القرع، حطيتهم على البشاميل علشان ايه يعني يظبطوا شويه، ما يبقاش تخين قوي. وهو البشاميل يكون مش مستحب ان يبقى تخين قوي يا جماعه، هي مش مكرونه ولا خفيف قوي، هو يكون بيبقى مظبوط. وانا الصراحه عجبني كده، شكله احلى ما يعني احلى ما بيتعمل البتاع التاني ده اسمه ايه مع السمنه البلدي بقى المكرونه، بيبقى في منتهى الجمال. واللي ما عندوش سمنه بلدي يا جماعه اي شيء بيقضي الغرض، ما احناش هنقف على حاجه بس هو واحده. طعمه حلو صراحة. بس إيه معلش يعني انا بقول لكم القادر يعمل، مش قادر اي حاجه تمشي، سمنه ماشي، ده ماشي كده يعني. بصوا حبايبي، هنا حطينا برضو معلقتين سمنه بلدي علشان ندهن ايه الصينيه علشان ما تلزقش. وبعدين اصلا لو لزقت هتديكوا طعم البطاطا، فاحنا بنلزقها حلوه قوي دي بندهنها علشان يبقى ايه ما تلزقش. بصوا يا حبايبي، حطيت طبقه من البشاميل اللي تحت، وهحط بقى الايه القرع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. برضو لو هتشيلوا منه حاجه تخزنوها في التلاجة، تاخدوا اللي يكفيكوا وتحطوا ايه تعملوا كيسين بنفس الطريقه دي
وتحطوه في الفريزر، وقت ما تعوزوا تطلعوا براحتكم بقى. عايزين تعملوه كده ماشي، ممكن بدل البشاميل تحطوا مهلبيه، بدل البشاميل تحطوا مهلبيه، وهيديكوا برضو طعم في منتهى الجمال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بصوا حبايبي اهي بنفس الطريقه دي. ولو في مثلا معلقه سمنه عايزين تحطوها في النص ماشي، مفيش خلاص. بس انا بصراحه مشبعاها سمنه، مش هحتاج ان انا احط حاجه تاني في نصها، لان هي كده حلوه خالص. وبألف هنا وشفا اللي شايف، وبألف هنا وشفا اللي هياكل. وجربوها وما تنسيش تقول لي في الكومنتات. شايفين يا حبايبي اهي كده خلصتها. هحط بقى عليها البشاميل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله اهو. شايفين البشاميل؟ لازم تغطوا الاصفر ده كله ما يبقاش باين. في الشتاء بتتاكل سخنه، اما في الصيف بتتحط في التلاجة بتتقطع بالحته كده. بسم الله. بصوا بقى يا حبايبي، ده طبق قشطه. طبعا بتشيلي وش القشطه تحطيه في التلاجة تجمعيه زي كده. ما عندكيش قشطه بتجيبي من اللبان، ما عندكيش قشطه خالص تدخليها كده الفرن، او ترش عليها شويه سكر من فوق عشان تكرمل معاكي تبقى عامله كراميل. انا طبعا عشان القشطه موجوده عندي فبحط، لو مش موجوده مش هحط طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو شايفين عامله ازاي؟ عشان هي كانت في الفريزر ومطلعاها بتفرول كده. اللهم صل على النبي. عشان اول ما تخش الفرن تعمل وش. محدش يقول لي يا جماعه كتيره ولا مش كتيره. اللي يعمل حاجه يعملها ويمونها، لا ما يعملهاش بصراحه. ده كده كله قشطه. بالصلاه على النبي تطلع زي العسل. وتدوقوا وما تنسوش اللايكات، لان اللايك بيرفع الفيديو. اهي هحطها بقى في الفرن واوريها لكم بعد ما تستوي. بألف هنا وشفا حبايبي. بصوا حبايبي هي كده بعد ما خلصت، لسه بقى هنسيبها تبرد وبعدين هنقطعها، عشان هي ما بتبرد بتمسك شويه عن كده. هي لسه بصوا عامله ازاي، يعني يعتبر طريه. واللي فوق ده كده القشطه هتبرد وهقوم مقطعها خرط وهوريها لكم. بصوا حبايب قلبي بعد ما برد وقطعناه، بس اقسم بالله دقناها مش قادرين نمسك نفسنا عن قرع العسل من الحلاوه. ما شاء الله. بألف هنا وشفا للي شايف واللي هياكل. وما تنسوش اللايكات يا حبايبي، وبألف هنا وشفا على قلبكم وعلى كل عين شافتها. شايفين عامله ازاي؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.